بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله أنت الله أنت الله، لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله، لا إله إلا الله والله والله يا الله. أنت الله جزاك الله سبحان الله، ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله، توكلت على الله يا الله، لا إله إلا الله. والله بارك الله، حسبي الله يا الله. يا الله يا الله نعوذ بالله يا الله يا الله. بارك الله جزاك الله الحمد لله يا الله، ما شاء الله يا الله يا الله. سبحان الله، هو الله هو الله هو الله هو الله، ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله، توكلت على الله يا الله، لا إله إلا الله. والله بارك الله، حسبي الله يا الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله، لا إله إلا الله والله والله يا الله. أنت الله جزاك الله سبحان الله، ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله يا الله يا الله. نعوذ بالله يا الله يا الله. بارك الله جزاك الله الحمد لله يا الله يا الله. أنت الله أنت الله، لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله، لا إله إلا الله والله والله يا الله يا الله، ما شاء الله يا الله يا
يا الله سبحان الله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا الله يا الله أنت الله أنت الله، لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله، لا إله إلا الله والله والله يا الله. أنت الله جزاك الله سبحان الله، ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله، توكلت على الله يا الله، لا إله إلا الله. والله بارك الله، حسبي الله يا الله. يا الله يا الله نعوذ بالله يا الله يا الله. بارك الله جزاك الله الحمد لله. يا الله ما شاء الله يا الله. يا الله سبحان الله، هو الله هو الله هو الله هو الله. ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله، توكلت على الله يا الله، لا إله إلا الله. والله بارك الله، حسبي الله يا الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله. لا إله إلا الله والله والله يا الله. أنت الله جزاك الله سبحان الله، ما شاء الله هو الله. أنت الله يا الله يا الله يا الله نعوذ بالله يا الله يا الله. بارك الله جزاك الله الحمد لله. يا الله يا الله أنت الله أنت الله، لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله
إلا الله والله والله يا الله يا الله ما شاء الله يا الله يا الله سبحان الله الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز